تزوير وسرقه بتحصل في الشركه؟ يعني لو اتكلمت في الموضوع ده تاني انا هقتلك. لا، ده انا هتكلم وهعلي صوتي وهخلي اللي بيشتري يتفرج. خد انا رايح فين؟ يبقى انت كده بقى مش عايز تعيش تاني. بس اهدى يا توفيق، اهدى بس بسلم عليك، اهدى. مش كده يا توفيق، مش كده. يا توفيق يا عذرا.